يتم يخد المسارع الشيء يحوه يقمطوه يوم هاي هافت هاجر سلازخونه دحان بتشاته من سينا ناو سلام يملس ناو ناورو يملس مبر مسارع ناوي كي يخيد زي جورنا هلو غيرمنا توهاله زي حاولنا هلو هيومنا توهاله نفلطو يناخد جن نسلام كبهال زي تجبره نجار يلا شعله بقصال نتون حزب تግራይ سلام كبهال نا هاجرنا سلام كبهال كما هيلنا اينا نقط اي نقيرنا قام ስለዚህ ፌደራል ታይ ሆይኑ ፌደራል ማዓልታው ስራሕ ይሰርሐልና ኣብ ትግራይ ውን ይሰርሐልና ኣብ ሃገር ውን ይሰርሐልና ፌደራል ማለት ናይ ክልል ትግራይ ጥራሕ ይኮነ አጀንዱ ብዙሕ አጀንዳ ዘሎ ብዙሕ ስራሕቲ ዝቅን ስትራቴጂክ አጀንዳታት ከሳኸ ለይትን ቀትርን ዝዘጋጀ እንበር ስለ ሸፋቱ ብቻ ንሓሰበ ዝሰርሕ ፌደራል መንግስት